رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. يا أيها الناس اتقوا ربكم. يا أيها الناس اتقوا ربكم. إن زلزلة الساعة شيء عظيم. إن زلزلة الساعة شيء عظيم. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها. وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى. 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 وترى الناس سكارى وما هم بسكارى. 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 ولكن عذاب الله شديد. ولكن عذاب الله شديد. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ويتبع. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ويتبع كل شيطان مريد. ويتبع كل شيطان مريد. كتب عليه أنه من تولاه فأنه يضله. كتب عليه أنه من تولاه فأنه يضله ويهديه إلى عذاب السعير. فأنه يضله ويهديه إلى عذاب السعير. يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم
علقة ثم من علقة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم ثم من علقة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم ونقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ثم لتبلغوا أشدكم ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم من بعد علم شيئا لكي لا يعلم من بعد علم شيئا وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت وأنبتت من كل زوج بهيج ذلك بأن الله هو الحق وأنه يحيي الموتى وأنه على كل شيء قدير وأن
ريب فيها لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير ثاني عطفه ليضل عن سبيل الله له في الدنيا خزي ونذيقه يوم القيامة عذاب الحريق ذلك بما قدمت يداك وأن الله ليس بظلام للعبيد بظلام للعبيد ومن الناس من يعبد الله على حرف فإن أصابه خير اطمأن به फिर से पढ़े وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة فتنة انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة ذلك هو الخسران المبين يدعو من دون الله ما لا يضره وما لا ينفعه ذلك هو الضلال البعيد
يدعو لمن ضره أقرب من نفعه لبئس المولى ولبئس العشير لبئس المولى ولبئس العشير बी आइन नहीं है, हमजा है। फिर से पढ़ें लबिसल إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري फिर से पढ़ें वआमिलु सालिहाति, सालिहाति नहीं है। फिर से पढ़ें वआमिलु तजरी मिन तहतिहल अनहार इन्नल्लाह यफ़अलु मा युरीद من كان يظن أن لن ينصره الله في الدنيا والآخرة أن لن ينصره الله في الدنيا والآخرة فليمدد بسبب إلى السماء إلس नहीं है إلى السماء فليمدد بسبب إلى السماء ثم ليقطع فلينظر ثم ليقطع فلينظر هل يذهبن كيده ما يغيظ كيده ما يغيظ وكذلك أنزلناه آيات بينات وأن الله وأن الله يهدي من يريد إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئين والنصارى والمجوس
والمجوس والذين أشركوا إن الله يفصل بينهم يوم القيامة والمجوس والذين أشركوا إن الله يفصل بينهم يوم القيامة إن الله على كل شيء شهيد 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 ألم تر أن الله يسجد له من في السماوات ومن في الأرض والشمس والقمر ألم تر أن الله يسجد له من في السماوات ومن في الأرض والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب وكثير من الناس والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب وكثير من الناس والنجوم या والنجوم है फिर से पढ़ें والنجوم والنجوم والجبال والشجر والدواب وكثير من الناس وكثير حق عليه العذاب وكثير حق عليه العذاب ومن يهن الله فما له من مكرم ومن يهن الله فما له من مكرم यहाँ पर अल्लाह कलाम मोटा होगा या बारीक फिर से पढ़ें वमाई ومن يهن الله فما له من مكرم إن الله يفعل ما يشاء إن الله يفعل ما يشاء هذان خصمان اختصموا في ربهم هذان خصمان اختصموا في ربهم فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم الحميم يصب من فوق رؤوسهم الحميم फिर से पढ़ें युसब्बु يصب من فوق رؤوسهم الحميم يصهر به ما في بطونهم والجلود يصهر به ما في بطونهم والجلود ولهم مقامع من حديد ولهم مقامع من حديد كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها كلما
يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها من غم أعيدوا فيها أعيدوا पहले हमजा है फिर आइन है أعيدوا فيها وذوقوا عذاب الحريق إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري تجري من تحتها الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب أساور من ذهب ولؤلؤا ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير وهدوا إلى الطيب من القول وهدوا إلى صراط الحميد وهدوا إلى الطيب من القول إلى الطيب من القول وهدوا إلى الطيب من القول وهدوا إلى صراط الحميد سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.